السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي ومتابعات قناة سليماني إيمو إكسبير، مرحبا بكم اليوم معنا في هذا الفيديو الجديد، هذا العرض الجديد اللي كيتعلق بواحد الدار في العروبية، واحد الفيرما صغيرة ديال 3000 متر فيها 200 متر مبنية. هي هذه الدار اللي كنشوفو فيها 200 متر مبنية، فيها la mise à jour محفظة titrée، فيها ثلاثة ديال الصالونات، جوج ديال les séjours، صالون كبير وثلاثة ديال الغرف النوم. الدار زوينة أنيقة بزاف وجديدة، 200 متر وزيادة، شي 206 أو 208 متر. كيف ما كنشوفو جوج ديال les séjours على الدخلة، واحد على اليمين وواحد على اليسار، وهذا صالون بلدي كبير بالصباغة بالرخام بالقبص بلدي. كاين هنايا واحد وسط الدار، كاين الدروج للسطح بالرخام، وكاين هذا الحمام هذا كبير، حمام كبير مزيان كيف ما غنشوفو، راه بالباب ديالو بكلشي. هذا لافابو، هنا كاين الرخام والزليج les spots، كلشي en règle. حمام فيه الدوش، بلاصة ديال الدوش كبيرة، المهم حمام كبير فيه شي 8 mètres carrés. هنا كاين الرخام ديال الدروج، cuisine حتى هي كبيرة وعندها accès للجريده على برا، ها هي بال potager ديالها. كاين عندها هاد الباب هذا على برا، potager بالرخام لافابو، جوج ديال الشراجم كبار فيهم الالومنيوم داك الماركة الرفيعة مزيانه. كاين هنايا الغرفة الاولى ديال النوم، هي هذه حتى هي فيها منظر على برا، وفيها كذلك مصبغه مقاده ما خصها والو الا البلاكار ديال الحوايج، خاصو البيبان ديالو يكمل في التصاويب فقط. هادشي اللي كاين. هنايا السرجم كيطلع على واحد جيران، هنا كاين جوج الغرف كذلك وكاين حمام. هاد الغرفة الثانية هي هادي، السرجم كبير بالريدوات ديالها بالبلاكار، خاصو العود نفس اشكال بحال الاخر، فيه الفوق وفيه التحت. والغرفة الاخرى اللي هي الثالثة حتى هي جات شوكه بالقبص ب les spots ديالها، بجوج شراجم كبار، وكذلك البلاكار ديال الحوايج اللي خاصو العود، وهذا ديكور وهذا. وكاين حمام ثاني كذلك، وهذا فيه دوش وفيه مراية ديالو ولافابو، كلشي ما خصو والو، ما خصو حتى شي حاجة الا لا كانت شي séparation ديال هادوك الزاج، باب ديال الحديد، الشراجم راه كلهم دايرين بالالومنيوم وبالحديد. هادوك هو les séjours، واحد على اليمين وواحد على اليسار، فيهم les portes-fenêtres كبار. اذا كما غنشوفوا كما غنلاحظوا اخواني اخواتي، راه خاصة واحد 10% او 8%، المهم maximum 10%، اما هي تقدر تكون على 6% او 8%. السطح هو هذا راه كبير بزاف، لان il occupe toujours 108 208 متر تقريبا. هادوك مزلج بالكامل، ومن هنا من الفوق كنشوفوا هذا المنظر اللي غادي يسيزي لينا هاد الدار كاملة. وهاد الملكية هادي راها ما بعيداش على الكودرون بزاف، تقريبا شي 150 متر او 160 متر، هذا هو الجهد. فيها البير وفيها الشجر، فيها شي 120 شجرة مخلطه ما بين زيتون وفروي، فروته مخلطين، ومسرحين تيوات ديال ال goutte à goutte بالكامل. وفيها البير العمق ديالو 100 متر، داخل ليها الضوء ديال l'ONEE ديال الدولة، ما معزولاش على الجيران. هذا هو الباب ديال الكوزينة اللي شفنا من الداخل، وكاين terrassement من القدام ومن اللور. يعني خاصها شوية ديال l'entretien في الجريدة تكاد وتسقى. وهادي الشجر راه جديد ما كبيرش بزاف، شاد مزيان، يلا غتكون عنده شي عامين، عامين ونص هكا، شاد مزيان راه كيتسقى. château local technique، والبير هو هذا فيه 100 متر، فيه الماء موجود بالتجربة والمحلو. دايرة بهذاك les plantes décoratives نيبيروم وال grillage، وعندها الباب ديال الحديد. الدار هي هادي، هذيك 8 او 10% راه غير كتعلق بالصباغه ديال برا وبالكاسكيت ديال التيراس ديال القدام، خاصها واحد الكاسكيت. الثمن الاخوان راه كيبان لي 170 مليون، négociable، قابل للتفاوض. اذا هي هادي، واللي intéressé ومهتم يتواصل معنا، حنا موجودين في اي وقت. المكتب ديالنا راه كاين في بسليمان، اي تساؤل اي استفسار سواء على هادي او على عرض اخر حنا موجودين. وكنشكر جميع الاخوان اللي كيتفاعلوا معنا، واللي مازال ما تشاركش يتشارك معنا، وحفزونا ب les commentaires وال partage، وحنا دائما منكم واليكم. وما نساوش الاخوان راه العرض ديال اليوم راه ما كيبعدش على بسليمان بكثر من 9 كيلومتر ونص، وما دخلش على القدرون بكثر من 150 160 متر. اذا تحياتي لكم جميعا، كنشكركم على التفاعل ديالكم. الى فيديو قادم بحول الله.